السلام عليكم خوتي المشاهدين، مرحبا بكم عندي في قناة حموده تي في. اليوم اخوتي جبنا لكم جولة ان شاء الله للسوق ديال برشيد، ديال اثنين ديال برشيد. الله يسخر ويجيب تيسير الجميع. فيلا جايين داخلين دابا شري واحد العجلات واحد السيد المتابعين. الله يسخر ويجيب تيسير الجميع، وحتى شي جولة لقيناهم كسابين. الله يسخر ويجيب تيسير الجميع. ما تنساوش الاشتراك الخوت، تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك. السلام عليكم. هذه خديناها 149 الف ريال. الله يسخر ويجيب تيسير الجميع. الله يسخر. أزروة خدينا 154 الف ريال. وليد. ها؟ مشيو دركو. بدينا كنقلبوها، بانت لي شوية بحال خلي صافي، طلق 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 طلق، غطيح. سيري، لا خليها تمشي، خليها تمشي ليه، خليها تمشي باش نشوفها مالها. برطة القنبه ولا دير القنبه مصطفى على عنقه، دير القنبه على عنقه، غادا طيح الزق، ما كاين الدس. شوف كيما راك العفريت. غادي خدينا مليون 154 الف ريال. حنا باقي نديرو في السوق. ضربها ضربها ترجع. خدينا 154 الف ريال يوم 22 يناير 2024. الله يسخر ويجيب تيسير الجميع. سوق ديال البرشيد حنا جينا ليه اليوم. مليون 154 الف ريال باش خديناها، هما خديناها ب 50، عطيناهم 4000 ديال الربح. 154 الف ريال. الله يسخر ويجيب تيسير، الله يسهل مولاها. عمر، الله يحفظك اخويا عمر. مليح تبارك الله، هادشي مليح مليح مليح. oui، هذا هو عمر وسطنا، عندنا مشهور بالبطوار. معروف، لا معروف صراحة. ما جاوش عندك الدراري يا عمر؟ ما جاوش عندك الدراري ولا السي احمد؟ مازال اخويا. باغي نشريو، كون جاو ما يخليوش هاد البقرة. ها؟ جاو اليوم؟ بقر مليح تبارك الله. عمر وسطنا معروف بالمليح. ها؟ مليح تبارك الله. وقود عيشه معروفين بالمليح. مليح مليح. ما كان المليح. هذا شحال عطاوك فيه دابا بوحدو؟ 336 هذا خلاصو. ها؟ oui، ما تصورش انا البقر الله يرضيك، حيد التليفون، حيد التليفون اصاحبي، وقلت حيد التليفون، ما حد اش غنحل. خويا عندك شمكار هنا، سير بعد مني. وين؟ سير بعد مني اخويا، اش عندك شمكار باش شاري لي يا خويا باين خلاص خويا، وسير خليني بعد مني. وقلت لك ما تصورش. سير بعد مني يا خويا، سير اخويا. عندك الشوهه. على يا خويا عندنا. عزيز عندك الشوهه. خلينا 149 الف ريال. نسخر وجود تيسير الجميع. اش عطاوكم فيهم هاد الحوالات؟ ها؟ 70. سنان الحليب. سنان الحليب. تليفون. 72000 ريال الواحد اللي عطاو خوتي المشاهد. 72 هذا على هذا. مرقدهم منين مرقدهم؟ سيدي حجاج البروج. تبارك الله، الله يسخر. 72 اخي سنان الحليب. سنان الحليب كاملين. السوق ديال برشيد كيفاش داير خوتي المشاهدين؟ 40 وهذه 154. اما جود اما حسن. 154. ها. وهذيك 149. فين غتجي زوين؟ فين هي؟ هذه. انا قلت لهم هذه غتجي زوينة صعبة. حتى هذه زوينة، هي غتجي عالية شوية. ها؟ شوية هذه غتجي تقلب. هذه غتجي بقرة مدورة. اللهم يسر. امين، الله يحفظك. زيد. السوق ديال برشيد هذه. سوق اثنين برشيد. اثنين برشيد. شفنا ما جيت لي واحد 5 شهور ما جيت. راه اليوم دينا منه الدروبات هادو، الله يسخر الموالين. اليوم راه شوية على سطات، اليوم la date 2 22 يناير 2024. اليوم الثمن شوية على 16 كان الثمن. 16 كانت العافية صح. كيسير الجميع، الله يسهل عليه حتى هو. اللهم امين. ان شاء الله بقرا زوين. لا ما تشوفش الناس. صافي حيت عطي لينا الخير يا حموده. هذه اخويا 149000، هذه 145000. علاش هذه غير من هذه؟ هذه عندها عرض وتجي ان شاء الله بقرة مدورة، ماشي بقرة زعما شق. هذه حتى هي عندها العلو ولكن غتجي تحلم ان شاء الله. الله يسخر من المواليد. خويا هذه خديناها 149 وهذه 154 باش خديناها. امين يا رب العالمين. الله يصلح. امين يا رب العالمين. هذا راه غندير واحد السيد من المتابعين. الله يصلح ليه. اللهم يسر، الله يصلح. واحد الساعة قلت ما عجباتو صافي خليها. هذه راه غنديهم لي هذيك الفلوس زعما. ها هو باقي عندي الفلوس ديالي. هذا شي تبن وهذا عندي الفلوس ديالو وعندي. يجيب لي بها عجبات. الله يسخر ويجيب السيسي. مزيان يا طارق. الثمن كاع ما كانت الثمن، راه بخوتي كنقول لهم 160. الله ينفع، الله ينفع. توا هضره ملائكة ديالو توا. سالي بخير. واي كل جا ما تقولش. هو يعطينا طيب. يعطينا بغى يعطينا شوية، يعطينا ما بغاش راه. شو هذا الدنيا مع هذه. الصدق سيدي كاين والو. الله يحفظك الطاعة. جيب موطور تا.